كبيرة عن الموبايل. في ناس عندهم لياقة غريبة غريبة في الموبايل. نشوف الحاجة دي. يا اخ سلام، خبر جميل والله، حاجة رائعة شديد ما شاء الله. اها، والسماية 200؟ لا خلاص، هاي جاهزين ان شاء الله. احمد نجح كويس والله، اخبار جميلة كلها. يا سلام. هاي الرصيد حول لي الرصيد. هاي رصيد. هاي خلاص، خلتنا ما بتعرف تنظم حفلة. انا كلمتكم قلت لكم ما بتعرف تنظم حبيبي. حفلة يا اخي. سعاد ما بتعرف تنظم حفلة، دقيقة انظمها لها. انا دخلي شنو بس سعاد يا حبيبي؟ لا ما عندك دخل، لكن بس سريع، انا احاول دي أحاول سريع كده. الموبايل، انا بس لازم توصل معلومة. حبيبنا. هاي دقيقة. اتصل. الاورجن. يا حبيبنا. هاي. حبيبنا. ال sound، المرة اللي فاتت الحفلة يا حبيبنا، الحفلة اللي أخرتنا. فاتت ما جابوا فيها sound. ده ما مشكلتي انا، مشكلتك انت. لا دقيقة عليك الله. اتاخرت انا يا حبيبي. يا حبيبي، دقيقة عليك الرصيد الله. الرصيد ده بقروش يا حبيبنا. يا انا ده ما يا حبيبنا. من بانت ال sound. ما شغلي انا يا اخي. دقيقة بس. ما شغلي. باقي لي حاجة. ما عندي شغله بانه حفلة تنظمها ولا تنظمها يا اخي. اختصر يا اخي، انا اديتك على اساس توصل معلومة زول في مستشفى ولا توصل اي خبر يا اخي. ما ممكن تتونس لي يا اخي. خلاص، أي الرصيد sound. ده بنجيبه قروش يا اخي. ما خلاص. ادينا الموبايل يا اخي، ادينا الموبايل يا اخي. يا محاسن، يا سلام، نعمات ولدت يا اخي، ده خبر جميل، نعمات ولدت. مبروك. الله يبارك فيك، والله حاجة جميلة خالص، ومبروك، وان شاء الله ولا اي لا هديك الولد ما علينا اصلا، ما في كلام يعني ان شاء الله. وسلم عليهم بالله كلهم. واي يا اخي عاملين حفلة بالله، عواطف عاملين سمايه. ايوه سمايه، والله كويس يا اخي، والله يا اخي مبروك عليهم والف مبروك، وربنا يدوم العافية غايته. جهزوا اي شيء، اي خلاص. انت قلت دقيقة. دقيقة بقى يا اخي، ما انا قلت لك مع نعمات ولدت. انا مال انا ومال نعمات، انا أيوة ما خلاص تولد يا ولا ما أخي، تولدش، انا مال انا ومال نعمات. 18 سنة ما ولدتش. اي يا حبيبي اي. يا سيد الفاضل. ايوه. تليفون. ما هي قلت لي دقيقة. يا حبيبي يا اخي عليك الله، المرة 18 سنة ما ولدت. ايه مشكلتنا في الحياة؟ طب احنا عندنا خلاص يا اخي خليكم يا عم ماسكين ولدت شوية. وربنا لتحها بالسلامة، مبروك. قبل كده نظمت حفلة بتاع ال sound ما جا، بتاع الاورجن ما جا. انظمها، خلونا انظم الحفلة دي يا اخي. يا عم احنا هنيجي ننظمها لك احنا. يا حبيبي يا حبيبي ال sound ما بيجي، خلوني انا انظم. يا عم يلا. شغل ايه وبتاع ايه يا عم؟ كلم بس ثواني كلم بس. يا سرجلي، هاي سرجلي، خليه يجيب الاورجن بتاعه. هاي سرجلي، سرجلي والله، سرجلي ده بيشتغل اورجن. يا عم احنا مالنا ومال الاورج ومال السرجل. انت دلوقتي خدت التليفون عشان قلت لي لا. ظرف لا، طارق لا، مش ومش ظرف ظرف طارق. سرجلي ده المرة اللي فاتت جابه يا سر هوتوت، يا سر هوتوت. يا عم احنا مشكلتنا في الحياة، احنا مالنا ومال مشكلتنا دلوقتي. الكلام ده يا عم؟ طب احنا هوتوت ولا وطواط نعمل له ايه؟ يا سيد الفاضل. يا حبيبي. تليفون بعد. يا اخي ما خليتني أتم كلامي يا اخي. يا سيد الفاضل. كلمتين بس يا اخي. اي يا ايه البرود والبجاحه دي يا عم؟ بقول لك ماشيين، احنا عايزين نمشي. ما في بجاحه ولا اي حاجة يا طب أخوان. امال ايه يعني اللي يا في أخي، السوق ديت؟ انت قلت دقيقة. سوسن عامله حفلة ما عارفه يا عم ترتيبها كيف. سوسن ولا يا بدر؟ سيدي يعني يا احنا عم غلطتنا سوسن اللي دي احنا ادينا عزماك لك انت مش التليفون. عزمانا احنا، عايزين تليفوننا عشان نتوكل على الله، عايزين تليفوننا عشان نتوكل على الله. سوسن يا عم احنا مش يا عم احنا مالنا احنا ومال سوسن ما ولا بتعرف تنظم اسمها ايه؟ حفلة. يا عم انت جبت تليفون ولا لا؟ الحفلة ممكن حول تتنظم. الله نظم حفلة. يا عم انا ماله مال الحفلة. نظم الحفلة دي. يلا يا عم، يلا يا نظم عم. حفلة يا اخي دقيقة. يلا يا عم يا عم.